هذا طال عمرك سعودي رفيق زلة لبناني. قال اللبناني سافر معي لبنان، امشيك في لبنان. المهم انه راح هو وياه لبنان، عشاه في بيته. يوم اصبحوا ويظهرون يتمشون مع ودوا في الليل، يوم دق البيت اللبناني تفتح مرته، ويوم فتحت يقوم يحضنها ويتلوع عليها. السعودي طيار عيونه فيهم، اشهد ولا اله الا الله. قال السعودي يا ولد ما تستحي تحضنها قدامي وقدام الناس. قال شو طالع من السبح ورجعت بالليل ومشتاق لمرتي، ما فيها شيء. السعودي تربان وصخت في راسه. يوم رجع على السعودية قال والله اني اسوي مرتي مثل ما سواه باللبناني مرته. الوكاد مالكم الطويلة. رجع السعودي يوم جاء بيته يدق الباب يقول يا رب انها تفتح الرفيع. يوم فتحت الرفيع الباب يلقطها ويحضنها، يوم حضنها وتقوم تصيح يا وتكفى يا مناحي من اللي ميت. تبدي تبدا جفاف عاطفي الى بعد الحد، سيولة ترى وانا بزينه.